السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله مجددا. تكلمت في الحلقة الماضية عن نظام التكاليف القضائية، وشرحت وأعطيت نبذة عن النظام، وأن النظام يلزمك بدفع تكاليف عند إقامة الدعوة. طيب، كم التكاليف القضائية؟ المادة الثالثة نصت على أن التكاليف لا تتجاوز 5%، يعني قد تصل إلى 5% لكن ما تتجاوز 5%. يعني بالطالب ب1,000,000 ريال فتدفع تكاليف كم؟ 50,000 ريال. بالطالب ب100,000 ريال تدفع تكاليف 5,000 ريال، أو بالمعنى الأصح قد تصل إلى 5,000 ريال، قد تصل إلى 50,000 ريال. يعني 5% هي الحد الأعلى. لا يلزم من ذلك أن لما نقول الحد الأعلى 5% أن كل التكاليف ستكون 5%، لكن هذا هو الحد الأعلى، وقد تكون 4%، وقد تكون 3%، وقد تكون 2%، وقد تكون 1%. لكن ما الذي يفسر ذلك؟ يفسر ذلك اللائحة التنفيذية التي ستصدر وتفسر هذا النظام وتعين وتحدد التكاليف. يعني إذا صدرت اللائحة التنفيذية ستبين مثلا القضايا التجارية يكون عليها 2%، قضايا العمالية يكون عليها 3%، قضايا كذا وكذا عليها 5%. اللائحة هي التي ستفسر هذا النظام وتبين وتحدد التكاليف اللي تدفعها عند كل قضية وإقامة كل دعوة. طبعا إلى هذا اليوم اللائحة لم تصدر بشكل نهائي، صدر مشروع. المشروع فكرة يكون عبارة عن مقترحات، لكن إلى الآن لم تصل إلى حيز النهاية أو لم تصل إلى حيز الاعتماد. فإذا لا نزال ننتظر اللائحة، وقد تصدر اللائحة بعد ما تبث هذه الحلقة. والعمدة مثل ما ذكرت لكم في اللائحة الصادرة في تبيين تفصيل الأتعاب المدفوعة وقت إقامة الدعوة. طبعا أنا ذكرت وقت إقامة الدعوة أو عند إقامة الدعوة، أنا أقصد أن لكل دعوة حينما تقام يكون لها أتعاب. طبعا من يلتزم بدفع التكاليف؟ يلتزم بدفع التكاليف الطرف الخاسر. يعني إذا رفع الدعوة على المدعى عليه وحكم على المدعى عليه، المدعى عليه هو الذي يلزم بدفع الأتعاب. وإذا خسرت الدعوة وردت دعواك فأنت الذي تتحمل دفع الأتعاب. هذا ما نص عليه النظام. طيب، إذا حكم لك ببعض الطلبات ولم يحكم لك ببعض الطلبات الأخرى، تجزأ التكاليف وتدفع بقدر الطلبات التي لم يحكم لك فيها. طبعا قد يكون إلى الآن في شيء من اللبس والغموض في هذا النظام، لأن إلى الآن لم يطبق النظام وباقي أيام قليلة على تطبيق هذا النظام. أسأل الله لنا ولكم التوفيق والسداد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.